ثرو حلوة والثانية نمرة سبعة. سبعة بيرقص برا اوت. Et Petrovic qui discute avec son arrière latéral Krempotic qui était également monté sur cette action. Mais je ne sais pas. Petrovic numéro 7. Donc j'étais parti et j'étais même très bien parti. Attention à ce coup franc de Petrovic, rapidement joué. Aïwa! Goal Yougoslavia! Goal Yougoslavia numéro 3 بيجيبه. Godlich! جودليش وادي اعلام يوغوسلافيا قليله لك هتشوف دي تاني. خد بالك من الفاول اتلعبت وبيحط بدماغه على يمين اركونادا مفاجاه تانيه. لغايه دلوقتي امبارح ما كانش فيه مفاجات. فات 10 دقائق ونمره 3 جودليش بيجيب الجول الاول ل يوغوسلافيا. يا سلام الماتش هيحمى. وهل يوغوسلافيا هتسكت؟ كانت مغلوبه الدور اللي فات 1 وعوضت ببنالتي. تاني يوغوسلافيا هجمة وتاني ثرو لكن طويلة هيفضل حشو اوبستراكشن. لا ما فيش حاجة لأن ليه الكورة ملعوبة ما شافها.